بسم الله الرحمن الرحيم. الجميل يا جميل هو الجميل أنت الجميل يا الله. الأكمل يا أكمل هو الأكمل أنت الأكمل يا الله. الوكيل يا وكيل هو الوكيل أنت الوكيل يا الله. الكفيل يا كفيل هو الكفيل أنت الكفيل يا الله. السلطان يا سلطان هو السلطان أنت السلطان يا الله. السبحان يا سبحان هو السبحان أنت السبحان يا الله. البرهان يا برهان هو البرهان أنت البرهان يا الله. الديان يا ديان هو الديان أنت الديان يا الله. الواسع يا واسع هو الواسع أنت الواسع يا الله. البديع يا بديع هو البديع أنت البديع يا الله. الهادي يا هادي هو الهادي أنت الهادي يا الله. الجميل يا جميل هو الجميل أنت الجميل يا الله. الأكمل يا أكمل هو الأكمل أنت الأكمل يا الله. الوكيل يا وكيل هو الوكيل أنت الوكيل يا الله. الكفيل يا كفيل هو الكفيل أنت الكفيل يا الله. السلطان يا سلطان هو السلطان أنت السلطان يا الله. السبحان يا سبحان هو السبحان أنت السبحان يا الله. البرهان يا برهان هو البرهان أنت البرهان يا الله. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الجميل يا جميل هو الجميل أنت الجميل يا الله.
الأكمل يا أكمل هو الأكمل أنت الأكمل يا الله. الوكيل يا وكيل هو الوكيل أنت الوكيل يا الله. الكفيل يا كفيل هو الكفيل أنت الكفيل يا الله. السلطان يا سلطان هو السلطان أنت السلطان يا الله. السبحان يا سبحان هو السبحان أنت السبحان يا الله. البرهان يا برهان هو البرهان أنت البرهان يا الله. الديان يا ديان هو الديان أنت الديان يا الله. الواسع يا واسع هو الواسع أنت الواسع يا الله. البديع يا بديع هو البديع أنت البديع يا الله. الهادي يا هادي هو الهادي أنت الهادي يا الله. الجميل يا جميل هو الجميل أنت الجميل يا الله. الأكمل يا أكمل هو الأكمل أنت الأكمل يا الله. الوكيل يا وكيل هو الوكيل أنت الوكيل يا الله. الكفيل يا كفيل هو الكفيل أنت الكفيل يا الله. السلطان يا سلطان هو السلطان أنت السلطان يا الله. السبحان يا سبحان هو السبحان أنت السبحان يا الله. البرهان يا برهان هو البرهان أنت البرهان يا الله. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.